احلى cosmetic بالعراق من زاخو الى الفاو، هدى ويوسف، احلى مكياجات، احلى اكسسوارات في العراق، مو بس بغداد. اراويكم المحل عندي، تفضل تفضل خطيب. احكي عن غردي. العنوان مال ال cosmetic مالتنا صاير بغداد الجديدة، عندنا فرعين، واحد مال بغداد الجديدة وهذا الثاني بالجواهر. طبعا متوفر كل البراندات عندنا مثل ما تشوفون داخل ال cosmetic، عندنا توصيل لكل محافظات العراق من الشمال للجنوب، ايضا عندنا brand خاص به. ال brand شنو؟ المختصين به، تتحملون مسؤوليته. خلطه كله. هاي صورة الست هدى. اخونا يوسف، طبعا يوسف اجمل شاب بالعراق واحلى رماس، اليوسف وهدى. بس حلو بجيب SRT تشتغل وحدها. هنا المكياج يشتغل وحده. عيوني كل العطور، كل الاكسسوارات. هسه هاي الخلطة السحريه الاصلية. هاي الاول الاصل. يعني وجهك صار من هاي. والله العظيم. اشتغلي قدامنا. اريد انا اصير استسلاح. وينك هيك فيلم؟ قدر الامكان. ايش سعر الخطا؟ سعره 35 توصيل مجاني. يعني مو فرق العشرة، ازيد البيجات ب 25. احنا فرق 10. الشغلة يا معوده. استخدموها 15 يوم ما تفيد ترجع. يلا. لك؟ اي خادم. هي المادة مالتها كريميه تتوزع على البشرة. يعني اصير مثلك لو؟ اي. لو مثل وجهك القمر وصور وجهها. روح ببالك. لك هاري ومن هاري، حتى الهندية راح تدز عليها. اخوي خلطة تستخدمونها 15 يوم ما تفيدكم. انقلب هيثم يوسف. عيوني خذيني تفرع رحمه لامك. هدى بيدك هو اصلا على مود ايدك لا اكثر ولا اقل. روح عاشتك كابتن. صرت ابيض من اول لمسه. اليوم ما ارجع البيت ام علي ما تفوتني. هي هاي تتوزع بهذا الشكل على البشرة وخلوها يناموا. عيون عندكم عروض للعرسان؟ اكيد. الشباب البنات عيد الحب شغلنا تجهيز عرايس. عيد الحب وعيوني اكو عرض خاص العيد الحب راوي الاكسسوارات. عيد الحب ثلاث قطع العفو اللي يطلب ثلاث قطع الرابعة ببلاش. لا لا الخمس قطع اثنين ببلاش، اللي ياخذ 10 بس خليه يعطي 100 ببلاش. انا سولف لك. احكي. اللي يطلب خلطه، اللي العفو اللي يطلب خلطتين حصل على الثالثة مجانا، الخلطة واحدة سعرها 35، كل ثلاثة بسعر 59000 دينار، توصيل مجاني لكل انحاء العراق، ضمان 15 يوم، استخدموها ما فادت رجعوها وانا بخدمتكم، ترجع لكم فلوسكم كاملة. افترنا على العطور، احكي لنا شنو الاسعار، شنو النوعيات؟ كل الوكالات العالمية العطور تبدي من ال 10000 دينار وانتم صاعدين لحد ما توصل 500 510 دولار. يا بلاش وانا ابو 500. ابو 500 خيك وانا ابو 500000 مرسيدس. مرسيدس هذا باوع يا رب سترك اخوان عطر الاختكم ام علي ب 500000 قامت ايده. اخوان هذا العطر مال المسؤولين يعني وزير طبعا من يشتري عطر ب 50000؟ يوسف برلمان، وزير، رئيس الوزراء، نائب، اي واحد ابي تاجر. اي 500000 عطر من العطور الخليجية لحد كل العطور العالمية الاوروبية، شنو اللي ببالكم كله موجود. number 4 الجريدات، ديورات، شانيلات. انا عرفتك ثقيل، شلون عندك عطر ب 500000؟ ثقيل قدم بعد قدم. اخوان شعرها معكرش وما يتمشط. وكالة ترند، وكالة ترند فرنسية. عندك عندي وكالات مال مكياج من الكاركتر، الفوريفر، الايفيلاين البولنديه، البروفوك الروسية، ميساودا الايطالي، اسنز الالماني، جولدن روز التركي، والنوت، وكل الوكالات العالمية الاوفرا وغيرها والشانيل وكل شيء موجود. اجا دورك ست هدى، تعال هنا عيني. اخصائية مال مكياج، احكي لنا عن الزواجه. طبعا اكيد كل المكياج متوفر عندنا اصلي، وحتى اللي ما تعرف تمكيج تجي انا امكيجها داخل ال cosmetic مالتنا ببلاش وفلوس. ببلاش ببلاش، عيني بناتنا خواتنا ببلاش. ست هدى بالمناسبة عندكم اي شيء؟ حنا عرس، خطوبه، اللي لا مو لهالدرجة، اللي ما تعرف مكياج تجي انا امكيجها هنا داخل ال cosmetic، مثل ما تلاحظون كل المنتجات اصلية وباسعار مناسبة، يعني تجون تاخذون المنتج وانتم مطمنين. ان شاء الله. ياري ياري احلى رماش قلب الحب مع ست هدى تشتغل وحدها. شكرا لك. عيوني نورتوا. احلى cosmetic بالعراق واحلى رماج مع ست هدى وضلعي اجمل شاب بالعراق يوسف منور كافي البطل حبيبي الغالي. خل اصور فيديو سيلفي وياك يفيدنا هذا.